السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير، باحوال جيده. انا جيت اليوم نشارك معكم، غنغسل مع المعينات معكم. شحال هذا ما بقات لحت لكم حتى شي حاجه. الفطور خفيف ظريف، ما عجنت ما درت لي ما بيتزا ولا خبز اليوم. لا درت مع شوية ديال البطبوط وشوية ديال البغرير، صافي. خبز البيتزا جابوها من الزنقه. ايوا المعينات غنشاركهم معكم انا باش نغسلهم. ما خرجوا مشاو للجامع. النص غسلتو قبل الفطور، وهادو من ورا الفطور. كنقول زعما نقص باش ما يتجمعوش، ولكن ضروري لابد من المواعن. كان غنجمع المواعنات نغسلهم نحيدهم من الطريق باش حنا نصلي ان شاء الله. ها ندير لها ضروري من المواعنات، نقول زعما شي حاجة قليله وني لابده. الفطور خفيف ضربنا مثلا قدي كاع ياكل. والله الا داكشي الخبعه كلها كان شي دوش الاخر كلشي وقع. ماشي ديال البغرير جابوا الشجار هذاك الخبز من الزنقة او البيتزا كما غندير لكم. ما كاين لا طول لا والو، جابوها من الزنقه. يلا شوية ديال الخربيقات القطرويه وصافي، شوية ديال الحرير، شوية ديال التقليه، خبيزات معمرين كانوا درت لي معاهم فيه خبيزات معمرين، هادشي اللي بقى منهم. شوية ديال الدجاج، هذا درت فيه من الكفتة، بقى كله واش كيبغي. ايوا كنخربقوا ليهم وصافي. ما الدراري على اللي كاين مول الدار كياكل تخربيق، كنسلق شوية ديال الخضرة، شوية ديال اللحم. ايوا كلها كديري ليه داكشي اللي خاص. ايوا نتوما معايا غنغسل المواعنات نشارك معكم الفيديو هذا. العمليات المواعنات غسلناهم، مسحنا الفورنت، شي ما باقيين هنا، فين باقي اللي باغي يجي من الجامع يزيد يتعشى ولا يخليو السحور ولا شغلهم هذاك. ايوا نكملو الشقاق نحيدو عندنا قبل ما يجيو. عيدو من الجامع عريتا يا الحرير بعض الحق باقي ما شربوش الحرير، غيجيو كاش كاع اللي غسلتو غادي نعاودو ثاني من الاول جديد، حيت الكراسة علقتهم باش نجمع الماء. عطينا الدرجة حتى هنا واقف. انا غسلت الماعن في السايق، خويل هذه طوايب لكن يجيو يكملوا ما ياكلكم. جمعت داكشي كرطو وجمعناه، هذا نشف حكيته في الشطاره. حنا كتصيبيش فين تخوي الماء، هكا دير داك الجفاف اما ناشف اما عاد تفزكيت. نجربو الكراطه ونشف كوزينه كتاكل هادشي بحال ضروري غادا. ايوا بعد ما جمعنا بالكويزينه غسلنا المواعنات طميناهم، نمشيو نصليو ان شاء الله. شتي غيولي كل حال الراس. ايوا جمعت كاع هذاك الشيء ما غسلتهم، نعاودو نمشيو نصليو قبل ما يجيو. ويلا نخليكم وبسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. مرة لحكم فيديو دخلوا قالوا لكم كل ساعة فيديو، ممكن لوحوش في البركة يتلاحش في البلاصة كيبقى شحال. ايوا هادشي اللي كاين. ويلا بسلامه عليكم وتهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. تبقاو خير، تبقاو بخير.